خير؟ ايه اللي جايبك دلوقتي ومن غير ميعاد؟ مالك جرى لها حاجه؟ لا طمنه، مالك بخير في البيت؟ انا جاي من وراها. ليه؟ كنت عايز اتكلم مع حضرتك شويه. تتكلم معايا دلوقتي؟ وانا مش هاخد وقت طويل يعني. البيت بيتك يا ابني. انا عارف ان انا ماليش خاطر عندك، بس يعني انا نفسي ترجع تعامل مالك زي زمان. اظن مش من حقك تناقشني في موضوع زي ده. انا مش جاي اناقشك، انا جاي اطلب منك وترجاك. مالك حنينه ورقيقه وبتحبك. هتوصف لي بنتي ولا ايه؟ ما انا مربيها وعارفها اكتر منك. طب نعمل ايه بقى؟ نتطلق؟ تفتكر ده هيخليك مرتاح؟ اطمن يا محمود، ان شاء الله كل حاجة هترجع زي الاول واحسن. انا مش عايز احس ان انا عقبة بينك وبينها. تصبح على خير. هتفضلي طول عمرك هبلة والله يا بنتي. بطلي الحساسية اللي انت فيها دي، ده بابا. ايوه، ما هو علشان بابا بيصعب عليا منه، اول ما يشوفني يسيبني ويطلع فوق. عارفه انا بعمل ايه لما بيعمل معايا كده؟ بتنح وافضل لازقاله، يقوم باصص لي وضاحك وخلاص بقى. بعدين انت عارفه ان هو بيحبك انت اكتر واحده يعني. ما انا عارفه انه بيبقى متضايق اكتر مني كمان، بس بيصعب عليا. طب بقول لك ايه، ما تيجي معايا تزوريه وهي فرصه عشان عيان يعني. بابا عيان؟ ازاي ما قلتليش لحد دلوقتي؟ ما تقلقيش كده، ده شويه عيا بسيط يعني، شويه برد كده على الماشي. حتى لو كان برد كنت لازم تقولي لي على طول. خلاص قومي البسي وتعالي معايا. ما انا من هنزل معاكي من غير ما البس اهو. يلا. عيالك فين صحيح؟ مع محمود في المزرعه. يا بختك، طول عمرك محظوظه. رغم ان ولادك هادين، لكن برضو جوزك بياخدهم كده يريحك منهم شويه، لكن انا مفيش حد بيريحني خالص. انا اتهديت على فكره، اتهديت من كتر القرف. انت عارفه الناس فاكره ان انا مخلفه 3 بنات، لكن انا مخلفه 3 روازي في منتهى الشقاوه، معرفش طالعين لمين، مع اني طول عمري هاديه ورقيقه وعقله وكمل، وصوتي ما بيطلعش. ايه، مش مصدقاني ولا ايه؟ لا ازاي، طبعا مصدقاكي قوي. خد الدواء. سلامتك يا حبيبي. التورته سائله قوي. اسمع كلامي، اروح اعصر لك 4 ليمونات من غير لا ميه ولا سكر، وتاخدهم كده على بق واحد وانا ببخرك. اه، علشان روحي تطلع مش كده؟ بعد الشر عليك، ليه بتقول كده؟ مساء الخير. اهلا يا ملك. اهلا يا حبيبتي، اتفضلي. واقفه بعيد ليه؟ تعالي. سلوى هي اللي قالت لك طبعا. لا يا بابا، انا ما قلتلهاش وما رحتلهاش وما اعرفهاش. انت مين يعني؟ يعني انت ما كنتش عايزني اجي يا بابا؟ لا يا بنتي، اهلا بيكي في اي وقت. انا بس ما كنتش عايزك تتعبي على الفاضي، انا كويس والحمد لله. ان شاء الله يا بابا حضرتك كويس دايما باذن الله. يا بابا انا ما اقدرش يجي لي قلب، عارف ان حضرتك تعبان وما جيش. طيب انا هسيبك بقى تقعد مع حبيبتك على ما اروح اعصر لك الليمون. انت مصممه برضه؟ هو ده اللي هيخففك، الدواء ما بيعملش حاجه. بابا بعد اذن حضرتك هروح اغسل لماما الكوبايه اللي هتعصر لحضرتك فيها الليمون. يا بابا انا مش عارفه اعيش كده. انا عارفه ان انا جرحتك وخليتك تغضب عليا يوم ما رجعت لجوزي وانت غضبان. بابا سامحني، مش عارفه اعيش. سيبيها للزمن، العمر بيجري يا بابا. فهماني ولا حاسة بيا؟ أنا حبيبي، أنا بحبك، بحبك أوي يا ملك، مقدرش أتكلم تاني علشانك. يعني طول ما أنا بعيدة عنك مش هتتألم؟ مش وقت الكلام ده دلوقتي. أوه.
بابا عشان خاطري ما تطولش المدة. ليش في الدنيا خيرك بابا؟ ده انت سندي الوحيد.